نشوف واش اللايف تمام. الصوت هو هذاك. نشوف التليفون اخر. تلقى كونيكسيون. مرحبا بالجميع اللي دخلنا عندي، مرحبا به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي العزاز، مرحبا بكم في هيك قناة تحكي القصص، قناة كلها حكايات واقعية. وبغيت نقولكم مرحبا بكم في أول لايف في قناة قصص البقالية. قناة هي صوت لكل قصص واقعية، اجتماعية، نفسية، إجرامية، يعني كتطرق لجميع المواضيع. قصص مستوحاة من الواقع، قصص كتستاهل تسمع. كنحكي قصص من الواقع وقصص ديال الناس وقصصنا كاملين بنا. اليوم أول مرة بغيت نهضر معكم مباشرة، بلا سيناريو بلا مونتاج، غير من القلب من القلب. يعني بلا ما نعدل الفيديو ولا هادي، بغيت زعما نتواصل معكم مباشرة. وهي في الحقيقة كانت عندي قبل هذه قناة أخرى، كانت عندي قناة وخدمت عليها بزاف وتعبت عليها وبكيت فيها وضحكت فيها، ولكن فجأة تم الحذف ديال القناة للأسف. وقع لي واحد المشكل فيها وتحذفت لي. والصراحة قناتي شقيت عليها بزاف وتحذفت، خسرتها، وكانت واحد صدمة كبيرة. ما نقولكمش. بعدا ملي تحذفت عقلي حبس، ما توقعتش هادي تحذف لي. ولكن في كل لحظة وفي كل سقوط كاينة فرصة للنهوض. خديت وقت، رتبت أفكاري وقلت غادي نرجع. فين مشات قناة، نبداو قناة جديدة ونبداو مع جمهور جديد. وطبعا الجمهور اللي مولف عليا واللي كيبغيني راه ما يتخلاش عليا، يفتش عليا، غير يشوفني يعرفني يدخلنا عندي. وقلت غادي نرجع، يعني ماشي كيف قبل، غادي نرجع نحكي قصص ديال الناس، نخلي القصص تهضر على راسها. قصص يعني تكون كتمس القلوب، قصص واقعية كنعانيوها، مشاكل، يعني حلول. نحاولوا في جميع الأحداث، يعني نحاول في هاد القناة أنني نتطرق لجميع المواضيع. دابا أنا ما عرفتش. قولوا لي نتوما واش الصوت واضح. دابا أنا جالسة كنهضر ونعبر، لكن ما كيبانوليش التعليقات. انا تنشوف. كاين الكونيكسيون ملي كيكون ضعيف مكيبقاش يبغي يطلع لي التعليقات. صوتي مشى. ما تبارك الله عندي الحومه مروجه انا. المطارة كدا، كلشي اللي بغيتو. تنشوف. مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا خوتي، شرفتوني ونورتوني. وكنتمنى ان اللي باقي ما فعلش، يعني باقي ما تشاركش في القناة يتشارك،
واللي ما ضغطش على الجرس يضغطوا باش يبقاو يطلعوا لك جميع القصص ديالي. كنتمنى تعملوا لي لايك دعموني، طمعانة في في السخاء ديالكم والكرم ديالكم أنكم تدعموا هذه القناة، آه، وتخلوني أنني نتطور وباش نعاودكم بزاف د الحاجات. طبعًا باغية أول حاجة أنا في هاد اللايف هذا الصراحة الله بغيت يعني نعرّف على القناة، نعرّف على اسم د القناة، كيفاش كنختار القصص ديالي، يعني عندي بزاف د الحاجات باغية نقولهم. باغية على الله يعني تتجمعوا، اعملوا لايكات أخوتي وبارطاجيو، دعموني. نعملوا واحد المشاركة. كيتسمع الصوت مزيان؟ مرحبا بكم أخوتي، كنتمنى تكتبوا لي واش الصوت واضح والصورة واضحة كلشي هو هذاك. مرحبا وألف مرحبا. اليوم باغية نهضر بزاف، يعني هذا أول لايف ديالي في هذه القناة، وبغيت زعما يعني نعرّفكم على المحتوى ديال قناتي، نعرّفكم على كيفاش اخترت الاسم د قناتي، يعني نقول لكم كيفاش كنختار القصص ديالي، باغية نحكي لكم بزاف د الحاجات، كنتمنى أنكم تتفاعلوا معايا. مرحبا. اللي دخل ما كرهتش تعملوا لايك، شكرا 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 لأنك عملتي لايك، مرحبا بك. نبارطاجيوها مع الخوت. مرحبا أهلا وسهلا. أهلا بكم. ريم أهلا وسهلا مرحبا. اللي دخلنا عندي مرحبا به. أنا نشاركو اللايف باش تجمعوا الأصدقاء. نعملو شويش د بارطاج، نعملو شويش د بارطاج. مرحبا خوتي، مرحبا اللي جا وجاب. كنتمنى خوتي تدعموني بالبارطاج، تدعموني باللايكات. شكرا شكرا اللايك الثاني. مرحبا واهلا وسهلا، مرحبا بك، نورتي وشرفتي. كنتمنى
أنكم واضح، واش صوتي واضح؟ واش الصوت واضح، واش الصورة واضحة؟ كنتمنى اللي معايا في الشات يقول لي شنو كاين. مرحبا بكم أخوتي، مرحبا. أهلا وسهلا. بالنسبة نبدا لكم بكيفاش كنختار القصص. قصة بالنسبة لي أنا ماشي غير حدث، وإنما خصها تكون فيها واحد الرسالة، واحد الإحساس، تخلّيك تسوّل راسك واش ممكن نكون أنا هذا الشخص، يعني واش أنا هاد القصة هادي قدرت أنا توقع لي. كنقلّب على الملفات المنسية، على القضايا اللي ما خداتش حقّها، على الناس اللي ما سمعهمش حتى شي واحد، اللي الصوت ديالهم ما مسموعش. كنحاول نقرا، نبحث ونسول، ونخلي الحدس ديالي يديني لهاد القصة. بغيت عاوتاني نقول لكم يعني طريقتي في السرد. أنا الصراحة ماشي صحفية، ماشي شي فاعلة جمعوية، أنا فقط راوية ديال الحكايات. كنشد القصة، آآ كنبنيها كيفحال شي فيلم قصير. كنبدا بالتمهيد، وموراها كنبني واحد التوتر، يعني الحبكة ديال القصة، موراها كنوصل للعقدة، وخلي في النهاية تكتشف الحبكة من القصة وتبقى تفكر فيها. والهدف ديالي يعني من هادشي كامل هو أنك تحس بالقصة، ماشي غير تسمعها. يعني كل كلمة، كل وقفة، آآ خصك تقول مع بالك باللي كاينة موراها شنيا، يعني كاينة شي حاجة أخرى موراها، فهمت؟ هيدا كيعجبني أنا نحكي القصة. ريم، شكرًا. دعموني أخوتي باللايكات، اللايكات، اللايكات والبارطاج. أنا كنشوف واش التعليق ديالكم، حيت ما كيطلعوليش في التليفون هذا. ريم، وعليكم السلام، أهلا وسهلا ريم، مرحبا. مرحبا بك يا حبيبة. ايوا كيما قلت لكم، يعني انا كتعجبني نشد القصه، نبقى عليها طن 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 طن، تنجيب لكم القصه بالتفاصيل ديالها كامله وتفهموا معاها. يعني وفي الاخر كيبقى خصني نسمع الاراء ديالكم باش نعرف، يعني نشوف الذوق ديالكم كيف هو، واش كيعجبكم القصص ديالي ولا لا. يعني كنبغي شويه تعطيوني الآراء ديالكم واقتراحاتكم. اللي عنده شي قصة باغي يقولها، باغي يوصلها، مرحبا، أنا في الخدمة. كنزة، كنزة الغزالة ديالي، كيف نتينا؟ لاباس عليك؟ بخير؟ أمورك هانية؟ أيوا هذا أول حفل عندي. قلت راه نعملو، نهضر معاكم شوية، نعاود لكم شنو، نعرف لكم شويش القناة شنو هي. أه... نبغي نسمع صوتكم، بغيت نشوف شكون حاضر معايا، شكون غيدخل. وطبعا اللي عنده شي سؤال او شي اقتراح او شي حاجة، مرحبا، انا في الخدمة. الحمد لله حبيبتي، الله يحفظك الزين ديالي، بعدا امورك هواداك، صبحتي بخير؟ كلشي تمام؟ كنزا شويش دو بارطاج هاد الزين ديالي، بارطاجيني. بارطاجي باش الخوت يدخلوا.
عملنا شوية بارطاج دخلوا الخوت نهضروا مع بعضياتنا شويش. حيتاش في هاد اللايف باغية زعما نعاود لكم حتى القصة ديال الاسم البقالية، يعني منين جاو الاسم ديال البقالي، يعني شنو المعنى ديال البقالي، شنو السلالة ديال البقالي. بغيت نقول لكم يعني علاش قناتي مسمية البقالي، هاد البقالي منين جاية، شنو السلالة ديال البقالي. وبما أنني بقالية بغيت نهضر على قصة ديال الشرفاء البقاليين، وما كرهتش تكونوا معايا وتدعموني، حيتاش في هذا اللايف غادي نكتشفوا يعني التاريخ الحقيقي ديال الشرفاء البقاليين. منين جاو، شكون هما، شكون هو سيدي خلف، علاش كيتسماو بالبقال. غادي نهضروا على النسب الشريف، على الوثائق اللي كتثبت اصلهم، وحتى على الهجمات اللي تعرضوا لهم من الناس اللي شكوا فيهم. يعني في هاد اللايف باغية نحكي لكم على قصة ماشي كيف حال أي قصص، يعني كيف حال القصص اللي دائما أنا كنهضر عليهم. بغيت نحكي لكم يعني قصة ديال الشرف والجذور والبركة، قصة ديال طائفة عريقة ديال الشرفاء البقاليين، ناس اللي عندهم تاريخ وعندهم نسب. وبغيت يعني نوصل لكم آه، القصة في هذا اللايف هذا. منا كنعرف على القناة ديالي، شنو المضمون ديال القناة، ومنا كنعرفكم حتى على الاسم ديال القناة اللي هي البقالية. الله يحفظك اختي كنزة، الله يكبر بك. مرحبا بك اختي كنزة، مرحبا والف مرحبا، منوره والله الا نورتي الحفل. ريم مرحبا بك، مرحبا بكم. أنا كنحاول ما أمكن يعني نتواصل معاكم، باغية يعني تعرفوني شكون أنا. باغية نحكي لكم آآ يعني على التاريخ، ونحكي لكم على الوقائع والأحداث ديال هاد المجتمع. بغيت المهم نسلّط الضوء بعد على سميتو، على العنوان وعلى القناة. بما أنه لايف أولي، ضروري يعني خصني نعرّفكم على شنو شكون هي قناة قصص البقالية. ومن بعد إن شاء الله مع المدة نبقاو نعملوا عاوتاني لايفات نحكي لكم فيهم قصص واقعية، قصص المجتمع، قصص يعني ديال الناس تاخدوا منهم عبرة. وفي نفس الوقت كنتمنى تفاعلوا معايا، وتفاعلوا باللايكات اخوتي، بارطاج. كنقول دابا نكون سميتو الشاط واقف. آه. دابا بغيت نعرف شكون باغي يسمع القصة. اللي باغي يسمع القصة يكتب لي أنا بغيت نسمع القصة. كتبوا لي واش بغيتو تسمعوا القصة. كنزة بغيتي تسمع القصة؟ واخا عارفك أنا نتينا راك مزيرة دابا، عارفة اللي كاين. ريم كتقول لي بغيت نسمع القصة. واخا لالا نبداو القصة ديالنا. القصة ديالنا غنحكيو على سيدي يخلف البقال اللي جا من السقية الحمراء، وكان من سلالة مولانا إدريس الأزهر بن إدريس الأكبر، حفيد الحسن السبط. دابا كتقولوا شنو كتعني هذا السبط؟ السبط هي في اللغة العربية كيقولوها على ولد البنت،
يعني يعني الحفيد، فبالتالي الحفيد ديال الشخص، يعني فبالتالي الحسن بن علي بن أبي طالب هو ولد فاطمة الزهراء بنت النبي صلى الله عليه وسلم. إذا هو سبط النبي، يعني الحفيد من جهة ديال بنته. إذا ملي كتسمع في شي كتاب أو حديث الحسن السبط، راه المعنى ديالها الحسن ولد فاطمة الزهراء حفيد النبي من جهة ديال بنته. ومزيان يعني دابا ملي وضحنا هاد النقطة هادي وملي عرفنا شنو معنى ديال السبط، لان بزاف الناس عيسمعوا هاد الكلمه ما يفهموهاش، وانا كنحاول ما امكن يعني نفهموها باش عاد نبداو بالقصه مزيان. دابا هاد ملي وضحنا هاد النقطه كنظن كلشي مفهوم. هاد سيدي يخلف اخوتي كيقولوا استقر في قبيله غزاوه وسط جبال الشمال، وعاش حياته كلها في طاعه الله ورسوله. كان عالم الحكمة، ويعني رجل متدين. وهاد سيدي يخلف ماشي غير اسم، إنما هو رمز، رمز للبركة، رمز للعلم، للصبر على الشدائد. حيت هو في وسط المجاعات والفتن بقى صامد وبوجه بشوش وبعزيمة من حديد. يعني هاد سيدي يخلف كان إنسان كما كنقولوا رجل بركة، رجل البركة، رجل عالم. كان يعني من السلالة النبوية. يعني التاريخ ديالو تاريخ عريق. وهاد سيدي يخلف اخوتي منو عاد يجي هاد السلالة البقالية اللي منتشرة في المغرب كامل. ولكن للأسف يعني للأسف مع مرور السنين بداو الناس كيشكوا في النسب ديال الشريف آه، يخلف ديال ولاد البقال. يعني كيقول لك ما يمكنش هاد الناس هادو من الشرفاء البقاليين، راه غير اشاعه وراه غير هضره وراه غير كذا. ولكن الحق كيبقى حق، حيت اخوتي كانت موجودة حجج قوية ووثائق رسمية واعترافات من علماء كبار وحتى من السلاطين المغاربة، كيف حال مولاي يوسف العلاوي، كيف حال يعني من السلاطين المغاربة كاملين كانوا كيثبتوا أن الشرفاء البقاليين عندهم نسب طاهر وموصول بالرسول صلى الله عليه وسلم. وبان الا جيتي تشوف دابا حاليا، الا كنتي بقالي كتعمل واحد، كتجمع الوثائق ديالك الرسميه، كيمشي كيعطيوك واحد البطاقه كتثبت بانك من الشرفاء البقاليين. وطبعا بزاف ديال الناس كيعملوا البطاقه الرسميه ديالهم، كتعطيها لهم الدوله كتعترف بهم. دابا بما أننا عرفنا أن الشرفاء البقاليين عندهم نسب طاهر وموصول بالرسول صلى الله عليه وسلم، آه، بغينا نعرفوا التسمية ديال البقال كيفاش. حيت هاد التسمية هادي راه موراها قصة بحد ذاتها. خصكم تعرفوا أن الشرفاء البقاليين هاد الاسم هذا راه عنده بزاف ديال القصص وبزاف ديال الروايات اللي كل واحد شنو كيقول. ولكن الروايه اللي اكثر انتشارا هي ديال الزفاف. كاينه كيقول، المهم كيقول لك بان شنو واي لا، الدوله كتعطيهم بطاقه رسميه كتثبت بان الشرفاء البقاليين، يعني البقاليين من الشرفاء وكتعترف بهم الدوله. ويعني كاينين حجج ووثائق كتثبت هذا الامر هذا. غير شنو هو كاينه بزاف ديال الروايات على هذا النسب هذا، فهمتي؟ يعني كاينه بزاف ديال كل واحد شنو كيقول. كاين اللي كيقول لك اخوتي تسماو هدايا حيت جدهم
يعني جدنا البقالي كان ساكن في دار عين البقال، بقالة، عين بقالة. وكاينة رواية أخرى يعني مؤثرة وكتقول أن واحد الشريف هرب في الزمان ديال الفتن وتخبى عند التاجر كيبيع الزيت، وهذا التاجر عطاه اسمه ورباه كيف حال ولده، ومن تما بقات السميه ديال بقال. يعني هاد يعني هرب من ديك حيتاش الحرب وكذا، وخبعوا هاد التاجر ورباه كيف حال ولده، عليها خدا هاد الاسم ديال بقالي. ولكن كاينه واحد الروايه اللي اكثر انتشارا، هي ديال الزفاف، اللي كنت غنبدا بها في الاول نهضر عليها، ولكن قلت نوضح هذوك جوج القصتين اخرين. وهادو كيقولوا بلي ان احد الاعيان ملي كان سيدي يخلف كان حاضر في داك العرس. يعني هادي واحد الاعيان كان عنده العرس وعارض على الناس القبيله كاملين، ومنهم سيدي يخلف اللي كان حاضر حتى هو يعني مع الناس. وفي داك العرس طلب منهم الماكله، يعني السيد جاه الجوع وبغى ياكل، ولكن ما عطاوهش الماكله. وملي ما عطاوهش ديك الساعه هو شنو عمل؟ بدا كياكل البقول والحليب. والناس اللي بقاو كيشوفوه كياكل داكشي، ملي رجعوا للطناجر، يعني ملي مشاو يشوفوا الطناجر اللي كان كياكل فيهم لقاو فيها غير البقول. وفي ديك اللحظه سماوه البقال. وهذه كانت كرامه من عند الله. فهمتوا كيفاش؟ دابا اجي نرجعوا للماضي ونعرضوا بعض اسماء الشرفاء البقاليين. انا حيتاش كنحاول ما امكن، خصوصا التاريخ ما كيعجبنيش نغلط فيه، وكيعجبني انني نكون ثابته على الاسماء. عليها انا كتبت الاسماء وكتبت يعني الوقائع باش ما نغلطش فيهم، ونكون ثابته على الاسماء ديال الشرفاء وعلى القصه يعني بحذافيرها، باش ما نوصلش شي معلومه غلط، تكون معلومه واضحه وباينه. تفاعلوا اخوتي، تفاعلوا. فين هما التعليقات؟ ما بقيتش كنشوف التعليقات. ايوا كما نكملوا، حيت انا كاتبه هنايا، كاتبه اسماء ديال الشرفاء البقاليين. من بعد سيدي يخلف كاينه جاو ولادو. سيدي يخلف طبعا جاو ولادو، وكاينه اللي منهم سيدي محمد، سيدي حمد، وسيدي عبد الله، وكلهم في التاريخ رجال علم وصلاح. ومنهم تفرعت الذرية ديال الشرفاء البقاليين في المغرب كامل، وكما كان أنا واحدة منهم وأفتخر بهذا النسب. وكيقولوا بلي ملي شنو هاد يعني جدنا الأكبر شنو عمل؟ ولد الولاد بزاف، وكل وحدين كل واحد من ولاده صيفطو، يعني تفرقوا في المغرب كامل. عليها انت مشيتي من جهه سوس عجبر البقاليين، مشيتي الجهه ديال الشمال البقاليين، المهم بقى اقلام موجودين كاع في المغرب كامل. وهكذا يعني تفرعت السلاله البقاليه، وبسبب سيدي يخلف وبسبب ولادو. طبعا كانت واحد يعني واحد السلالة اللي كسبت، اللي انتشرت في المغرب كامل، واللي معروفين، واللي ملي كتقول البقاليين كيكونوا معروفين في المغرب. ومعروفين بأنهم من السلالة الشرفية، السلالة النبوية. وقبل ما نختموا هذه القصة، طبعا نبغي نقول أن هذه القصة ماشي غير على الماضي، راها تاريخ حي يتنفس في الشرفاء، في الدعاء، وفي الحب من هذه العائلة العريقة. أنا خوتي العزيز يعني حكيت لكم
شنو هي القصة يعني القصة ديال الشرفاء البقاليين، وكيفاش يعني حتى خديت الاسم ديال قناتي، خديته من النسب ديالي واللي أفتخر به. وفي نفس الوقت بغيت يعني تعرفوا بأن هاد القناة هادي كتوصّل لكم القصص بجميع أنواعها، قصص اللي تاخدوا منها العبرة وفي نفس الوقت تستمتعوا بها وتسلاو بها. كنتمنى يعني تفاعلوا معايا، كنتمنى انكم تقوموا باللايكات، بوضع اللايكات، بالاشتراك، بالبارطاج، باش تدعموني وتنضموا الاسره ديال القصص البقاليه. والتفاعل ديالكم راه مهم بالنسبه لي صراحه. كنبغي نشكركم كاملين، كنشكر الناس اللي معايا في الشات. كنخاف نكون كيفلتوا عليا شو سميتو، يفلتوا لي التعاليق. مرحبا كنزة اختي. مرحبا بك اختي، مرحبا. انا عرفتك التوقيت جبتو لك مزير مع الوقت د الخدمة. واختي شحال تعمل، هذه هي الوقيته اللي عندي انا باش نعمل فيها اللايف والله العظيم. لان بالنسبه انت كتعرفني انا الوقت ديال اللايفات عندي شويش مزير. ولكن رغم ذلك كنحاول انني نثبت وجودي، كنحاول انني نكون معاكم حاضره ناظره، كنحاول انني نبقى دائما مع تواصل معكم. يعني نبغي نحكي لكم قصص حقيقيه، قصص واقعيه، قصص ترع، قصص بجميع انواعها، قصص كتلمس القلوب. و... وهذا ما كان. ايوا اختي كنز هادشي اللي عطا الله، والله العظيم. ريم فين مشيتي ريم؟ وعاد خصوصا حنا في هذا الوقت يعني في واحد المنافسة، قنوات كتيرة، كل واحد خصو يثبت نفسه، كل واحد كيبغي يعني كيبغي تكون قناته حاضرة في هذا الموقع هذا. ايوا وانا تا انا معكم، مني واليكم. اي حاجة انا في الخدمه، ما عليكم غير كتبوا لي في التعاليق شنو باغيين، يعني نوع د القصه اللي باغيين تسمعوها، وانا ما عليا غنخدم السيناريو ونخدم القصه ونعاودها لكم مزيانه بالطريقه اللي كتبغيوها نتوما. و كنتمنى هذا اللايف هذا يكون نال رضاكم، يعني يعجبكم. شنو ولا ما عرفتش نقرا ديك الكتاب. عاود كتب، انا ما فهمتش شنو كتبتي. اجيو مرحبا بكم في القناة ديالكم، في الأسرة ديالكم. مرحبا وألف مرحبا اللي انضم للقناة، يفرحني، واللي تفاعل يفرحني أيضا. وكنتمنى يعني نكون نالت رضاكم، كيعجبكم المحتوى اللي كنقدم والطريقة والأسلوب اللي كنقدم عليه. هادشي اللي كان. اللي دخل عافاك يعمل لايكات، عملوا لي اللايكات، عملوا
عملوا لي لايك. انا باقا كنكتشف، شفت واحد كيف بحال الكاميرا بغيت نعرف شنو هي. المهم انا كنكتشف اللايفات. ايوا اخوتي العزاز، شكرا من القلب على كل واحد دخل عندي، على كل واحد سمع لي، على كل واحد كتب لي شي كلمه مزيونه، على كل واحد تفاعل معايا في القناه. والقناه ديالي يعني الصراحه القناه ماشي غير ديالي بوحدي. علاش ما نقدرش اللايفات موطوريت عاملين حاله. المهم القناة ديال قصص البقالية هي القناة ديالنا كاملين بينا. آه، قناة يعني اللي كتهتم وكتسمع القصص بصوت، يعني عاد إذا دخلتي لها عادي تسمع واحد القصص بصوت مختلف. قصص دائما أجبر، كل قصة فيها روح، وكل روح كتبغي شي حد يسمعها. لهذا كنتمنى انكم تفاعلوا مع القناة، وكنتمنى انكم تفاعلوا مع القصص واللي عنده شي رأي يكتبوا لي. شي ملاحظة مرحبا والف مرحبا. ايوا اخوتي، كنتمنى ان قناتي تنال رضاكم. وش نقول لكم؟ كنظن اننا وصلنا للنهاية ديال اللايف ديالنا. حكيت لكم آه، شكون انا، شكون البقالية، شكون قناة قصص البقالية. يعني تطرقت لجميع المواضيع. شكرا لكم، شكرا للدعم ديالكم، وما نزيدش نطول عليكم. موقع لي دابا خوتي غنقول لكم مع السلامة، الى لايف اخر ان شاء الله. باي باي.